اها يلا بوش يا كده رافع لكم هذا المايك، عمكم الكاترة بصدام النسخة الاصلية، عمكم حموده بن ديار الزور على اللحن. يا بعد روحي مدولي راس اخته، خل من يوكل مسمينه بروح اخته ما يكدلم. اصعد ولا تبدل قحبه، والله لا قط بزاز اختك واطبخن ويا المهلبيه. اضرب اختك يا ابن القحبه حتى بالكلية، اختك القحبه تكمش ايدي وتفرك بكسه يا ابن القحبه وتقول لي تعال شوف كس صار بيه. ولك ابن القحبه اليوم راح انيج اختك بعارك زعيمه، انيج اختك يا خلف القحبه بالبيمه، انيج اختك وارسم عليها التراسيم، انيج اختك واسوي لها الروجيم، اضرب عارك كس اختك هاي القحبه اللي اسمها تسليم. ولك ابن القحبه ولك اليوم راح انيج اختك ببرنامج سبرايت، راح انيج اختك واختك القحبه على بصمات تحط اللايك، راح انيج اختك يا ابن القحبه وادفع طيز اختك الستايك، راح انيج اختك وادفع طيز اختك حتى المايك، راح انيج اختك وادفع طيز اختك حتى بوك مايك. ولك ابن القحبه على قصتك خل من يوكا. ولك اخو القحبه، ولك اليوم اضرب اختك عيار ثلاث الابعاد، اختك القحبه توصل الدير واني قاعد بحلب، اختك القحبه تغني وعزبنا الابعاد نار القلب زاد. اليوم اضرب عيار بكس اختك واضربها بعيار طرزانه، اني اختك القحبه هاي اللي اسمها رزانه، اضرب اختك ورا الخزانة، اني اختك وادفع طيز اختك الالزان. ولك ابن القحبه، ولك اليوم اني اختك بشهر قنديل، اني اختك وادفع طيز اختك المنديل، اني اختك يا ابن القحبه بعرب سبيل، اني اختك واخلي اختك القحبه من مضرب عير تميل. ولك ابن القحبه على كس اختك خل مني.